السلام عليكم، كدايرين؟ بخير؟ نتمنى كل شيء يكون في صحة جيدة، يكون بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنجاوبوا على التساؤلات والتعليقات ديالكم. غنبداو بعدا باول تعليق هو على هذا السياج. قالوا لي اخويا عدنان كيفاش شنو هو هادشي اللي في السياج؟ هادو سماطي، هادو غير سماطي اللي تيكونوا في الكوليات ديال الياجور. هادو ها هما هاد السماطي معروفين ديال البلاستيك. مين غنجيبهم اخويا عدنان؟ هادو غتمشي لشي بلاصة lotissement يلاه كتبنى غادي تلقاهم غير مليوحين، كيكونوا في الكوليات ديال الياجور. ولا غتمشي عند هادوك مالين الكلاسي اللي كيبيعوا السيما والرمله وداك الشيء، كلاسي غتلقاهم تا هما مليوحين عندهم. انا كنت كنلقاهم مليوحين لحد الان، دابا راه كيكونوا غير مليوحين. بالنسبة للطريقة ديال التركاب، ساهلين. كتبقى الا دخلتو عندي السطوريات غتلقاو واحد story، راه كنت كنوري فيه الطريقة كيفاش كنركب. راه ساهل، كنبقى ندير وحده ونقز وحده ونبقى غادي، ولكن كنخلي البرد من يدوز، كنخليه من يتنفس، ما كنشدش كلشي في دقه، ما يبقاش من يتهوى باش ما يطيحش. صافي، هادي راه امور راه باينة. بالنسبة قال لي شحال من واحد تجي ركبهم ليا وكذا، هادو غيشدوا الليد وداك الشيء، وشحال انا كاع الا بغيت نجي نركبهم لك وهذا شحال غادي نركبهم لك وشحال غادي تبقى شاد الليد. هادو من الاحسن الانسان هو يركبهم من راسو، فيما يكون في المزرعة ديالو كيعمر واحد كاساته ولا قهيوه، وكدير كريسي وكتبقى تخيط كل نهار شوية، كل نهار تصاوب 3 متر وتكون راشقه لك غادي تكملهم ان شاء الله. باقا عندنا الروينه في المزرعة. دابا راه عندي واحد ال bricole خدام فيه ديال واحد السيدة عندها خليط السلالات وداك الشيء، كان عندها داك الشيء مربج وعندها القميله والمسائل. راه جيت راه كنقاد لها دابا في البوكسات، من غنسالي الخدمة غنشارك معكم. غندوز للتعليق الثاني اللي هو قال لي اخويا عدنان عندنا هاد دابا كترتفع درجه الحرارة وهذا وكتكثر الزواحف حنوشه وداك الشيء وهذا، اشنو غادي نديرو؟ بالنسبة للناس، القطران راه مزيان. دابا كاين اللي كيقول لك راه القطران درناه وما دار والو كذا، راه كيقولوا راه كاينه الطريقة ديالو، ماشي غتشد القطران، غنفهمك، ماشي غتشد القطران وغتجي ديرو على الدار بحال كتكبو، راه غتضرب فيه غير الشمس وهداك الشيء والحرارة وهذا، ما غتبقاش فيه ديك الريحة اللي ديال القطران. الطريقة الصحيحة هي انك اشنو غادي دير؟ غادي تشد واحد القراعي ديال الماء، دوك الصغار، قراعي الماء الصغار، اسمع مني، وغادي تثقبهم من هذيك الغلاقه ديالهم، تثقبهم مزيان، وغتشد هذيك القرعة ديال القرعة وغتعمر فيها القطران، غتعمر فيها واحد شوية القطران وغادي ديرها في الارض ديالك. كل 3 متر غدير قرعه، بحال مثلا هنا 3 متر غنحط قرعه هنايا، و3 متر نحط قرعه هنا، و3 متر. تاخذ دوك القراعي راه تيكونوا في القهاوي وهذاك الشيء ديال سيدي علي صغيورين، صافي، ودير فيهم شوية القطران كيكون مجهد. فاش كدير هاد العملية كديرو في القرعة وكتنفسها، كتبقى تخرج منه ديك الريحة مجهده، صافي. فاش كيدوزو دوك الزواحف وداك الشيء كيشموا ديك ريحه القطران، اش كيطرى لهم؟ كيهربوا. هاد القضية مزيان. ملي مشيتي وغير رشيتيه وداك الشيء، اشنو كيطرى؟ كيمشي هذاك القطران صافي مع الشمس، ما كتبقاش فيه ديك الريحة المجهده، كيقول لك راه ما دار ليا والو. وهاد الطريقة مجربه ودايرينها الناس، ودايرين الناس وداك الشيء راه مزيانه، جربوها ان شاء الله وراه غيكون الخير. البارح تبارك الله كان سميتو كان واحد العجاج واحد الرياح قوية. بالنسبة لواحد التعليق اخر، واحد السيد قال لي عافاك اخويا عدنان لا كانت فيدنا ما عنديش الماء اش ممكن ليا ندير؟ نعطيك واحد الطريقة ممتازة اللي غادي تشد فوق الدار ديالك، غادي تشد تشري الطونه، تشري الطونه ولا تشري كاع حتى جوج باش تعمرهم، باش تعمرهم. اش كدير؟ كتجيب هذاك مول الكاميو عنده citerne، فهمتي، كيدوزوها واحد ال tuyau، واحد ال tuyau كيجرو بحال يجرو لك مال لهيه، كطلعو نتايا وكديرو في الطونه وكتعمرها وكدير بحال ال tuyau هذا، ها هو نوريه لك اللي هو البوليتيلان هذا، كدير هاد ال tuyau كتهبطو، شتيه كيهبط وكيمشي لديك البلاصة ديال. اش كيقولوا ليه، كيمشي للبلاصه ديال ال branchement ديال اللي غادي يدير حتى في الدار، branchement اللي دايز الكوزينة مدوز، كدير واحد ال raccord راه هو في الارض. انا نهبط ونوريه لكم. ها انتم راه شحال من مرة كنبغي نجاوبكم في التعليق، ولكن كنقول لكم تندير فيديو، عرفتوش علاش؟ باش تفهموا. كنشرح لك دابا بالصوت والصورة. دابا هذاك اللي هابط من الطونه من السطح، ها هو شتيه دافنو في الارض وداكشي تحت من الجليج، ها هو جاي هنا. اش درت ليه؟ كاين واحد ال raccord كنديرو كيكون خارج من هنا، واحد ال raccord femelle، ودرت ليه واحد ال raccord من هنايا، ودابا هذا ولا كيهبط من السطح ويمشي مع الماء ديال البير. انت درتي ال citerne حتى هي غيمشي معاها. حيد سيمبا، شتي ها هو دايز واحد من البير، والحلو راه دايز من الارض، جاي من المكانة. ها هو واحد ديال البير واحد ديال الحلو، هذا غادي للكوزينه بجوج، واحد حدا واحد، واحد حلو واحد بير، كنغسلو بيه المواعن وداكشي. الا درتي هاد الطريقة هادي راه ممتازة، غادي تهنى من هاد القضية. واخا ما عندكش الماء بعدا كاين هاد القضية غتولي عندك مزيانه. الا درتي هاد ال citerne ودرتي واحد التي صافي، وتولي تجيب هذاك مول الكاميو ويعمر لك الماء حتى يفرج الله ودير الماء ان شاء الله. الله يسهل على الجميع، على اي واحد ان شاء الله كيتمنى شي حاجة ديال الخير الله يسهل عليه يا ربي. نوريكم البيض بواحد الطريقة كنستعملها زوينة غنوريها لكم، اللي هي ما شاء الله بسم الله تبارك الله ديال بيبي. 2 4 6 8 10 11، اللهم بارك. دابا انا وليت حافظ البيبيه معاش كتبيض. غنفهمكم الطريقة اللي كندير. بحال دابا البيبيه كتبيض نهار ونهار لا. دابا النهار اللي ما غاديش تبيض، النهار اللي ما غاديش تبيض كانوا كيهرسوا ليا هادو البيض. غنفهمكم ال plan. دابا هادو كانوا كيهرسوا ليا، هرسوا ليا جوج بيضات. اش وليت كندير دابا؟ هاد البيبيه عندي كتبيض نهار ونهار لا، ونهار الثاني فاش كتبيض حتى من ورا الجوج. فهمتوا دابا ال plan؟ من ورا الجوج هاد البيبيه كتبيض. انا اش كندير؟ النهار اللي غتبيض فيه قبل من الجوج بنص ساعة كنهزها كنديها لداك ال box الاخر تا كتبيض على خاطرها وكنعاود نردها ليه. والنهار اللي ما غتبيضش فيه كنخليها معاه. علاش؟ باش هاد الذكر يبقى يخصبها باش يكون البيض مخصب. فهمتوا الطريقة؟ هذه طريقه ذكية. اي حاجة لا حضرتي فيها عقلك ان شاء الله غيسر لك الله فيها. بالنسبة لهاد الفحال هذا تبارك الله ما شاء الله عليه، كيبغي يلقح هاد الاناث هاد البيبيات والو كيطيروا مجدوبات ما كيخليوش. شو الريش، شو الريش، شو الريش، رانا يدار وينه، شو كي منتوفه، شو البيبيه كي منتوفه وداك الشيء حالته حاله. ايوا انا دابا خلاتهم عندي الجاره وشو كيفاش تنتفوا. هاد الذكر تا هو فاش كيبغي يطلع يخصبها شو ريشه، حيت باقي هما بحال خلويات ما مرودياتش. دابا هادي فاش كيجي عند الذكر كتهبط صافي كيخصبها والفات ما كتعذبش. ودابا هادو كيبقاو يقاوموا فيه كيوليو معذبين. ايوا الله يسخر ان شاء الله داك البيض الله يسخر لينا فيه يا ربي، تيسر لينا في هذاك البيض. دابا اللي غنديرو حتى هوايا ما عرفتش واش نديرو في الفقاسه ولا نحطو البيبيه هي تبرك عليه، والله ما عرفت. ها موليدات ديال هذيك البيبيه ها هي تبارك الله، هادو هي اللي فقساتهم ثلاثة بقاو من التفقيسه الاولى اللي خرجت اول مرة عندي. تبارك الله النتوه اللي بقات عندي تبارك الله العشور ديال الاسترالوب، اللهم بارك. ايوا شاركت معكم هاد الفيديو شحال هادي دابا شي 4 ايام ما درتش شي فيديو، ودابا اليوم اللي repos الخميس كنمشي للسوق وداكشي ما خدمتش عند السيدة وداكشي، كنمشي نتقدى للدار داكشي اللوازم اللي خاص الخضرة والمسائل اللي كيخصنا وداكشي ديال الاسبوع. ايوا اليوم مع مرتاح انا جيت ودرت فيديو وداكشي. ايوا راه كنبقى النهار كامل وانا خدام وداكشي في داك البوكسات، ولكن الحمد لله صوبنا لها داكشي متقون ناضي، حيد عليا من التعربيز وداكشي. انا الحمد لله فاش كنخدم شي خدمة خاصها تعجبني انا الاول باش تعجب الناس، الا ما عجباتنيش انا ما كنعاود نحيد داكشي ونعاود حتى نقاده. الحمد لله الخدمة اللي كانت عند السيدة دايرة داكشي غير البيشان والعواد والقطره كتقطر عليها وداكشي، جيت وريتها شنو غدير. جات عندي هنا للدار، شافت المسائل، شافت البوكسات، شافت هذاك الشيء، قالت لي صافي تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. قالت لي ها انت انا راه بلا ما نوصيك، اللي بان لك مزيان ديرو. قلت لها صافي دابا من درتي بحال ما هكايا راه خليتي عليا المسؤولية، راه صافي. قلت لها كوني هانيه، قلت لها انا غادي ان شاء الله غادي نقاد لك المسائل احسن من ان شاء الله ما ندير عندي انا باذن الله. شو هادو كي كيتناطحوا، ومازال خدمت لها غير بالعود القديم، راه الخدمة بالعود القديم وداك كانوا عندها شي عواد وداك الشيء. قلت لها صافي نخدم لك بهاد العود اللي عندك، اما راه ما خديتش لا العود جديد وداك الشيء، بقديم كان عندها واحد العود عرام وداك الشيء، وكان عندها شي قزطير وداك الشيء. قلت لها صافي خلي هاد الشيء راه غنخدم لك به وداك الشيء. حتى هي مسكينه فرحات وتنقص عليها التكلفة ديالها تشري القزطير وغتشري العود وداك الشيء. قالت لي واش نحيد هاد الشيء ولا من؟ قلت لها لا، العود انا غادي نخدم لك به. و بنادم هو اللي يبغي الخو المسلم الخير باش ربي يعطيه ليه ويبارك ليه فيه ان شاء الله. ايوا تحياتي للجميع، تنسالي هاد البريكون ان شاء الله، وغنصور لكم باش تشوفوا نتوما هذاك الشيء اللي صاوبت كيف كان وكيف غادي يرجع ان شاء الله. يلا تحياتي لكم، درت لكم هذا الفيديو، جاوبت على بعض التعليقات الناس اللي قالوا لي جاوبنا وداك الشيء، ما جاوبتهمش في التعليق، قلت لهم غندير فيديو باش نشرح لهم، حيت هذا الشيء دابا اللي قلت لكم ضروري خصك تشرحوا صوت والصورة، باش حيت لا بغيت نشرح لك في التعليق ما غاديش تفهمني. يلا تهلاو في راسكم وتحياتي للجميع.